Je reprends encore une fois. Désolé. سمحوا لي باش كليكيت على كخوا وتسدات لي la page. Je l'ai pas fait exprès. Donc là, هذه c'est la première formation اللي درنا. Alors نجيو عاوتاني نديرو ajouter une formation encore une fois. نديرو مثلا licence AES par exemple. Donc licence droit économique, administration économique et sociale, sélectionner. Donc هادي لقينا ان اكزامبل. نجيو لهادي هنا لقيناهم فيرمي باغ ليتابليسمون. انا كنت كنقلب على فيرمي باش نوريكم. الوغ هادو سو سون دي فورماسيون فيرمي باغ ليتابليسمون. دونك سوا ils sont vraiment fermés par l'établissement ما بقاوش غيكونوا في هاد لونيفرسيتي دو بوردو، او لا بوردو سان دوني حيت كاين لا ميم فورماسيون كاينه في دو سيت، او لا لا فورماسيون غادي تحل من بعد شهر 12 مثلا، ولا حيت كاينين دي فورماسيون اللي كيتعطلوا باش يحلوا. دونك نتوما باش تاكدوا سوا غادي تسناو حتى شهر 12 مثلا، واحد لو 10 12 ولا جو سي با واحد الوقيته في شهر 12 وتشوفوا الا حلات la formation. Sinon, pour éviter tout ceci, vous pouvez contacter l'université par mail, le secrétariat ou le responsable d'accueil. Voilà, سولوهم واش لا فورماسيون تيل و تيل فورماسيون واش غادي تحل، وهما غيعطيوكم لي انفورماسيون en temps réel ou exact, ou n'hésitez pas à les interroger aussi sur les conditions d'admission. Parce que les conditions d'admission اللي كيكونوا هنايا في كامبوس فرونس في السيت ما كيكونوش ديما اجور، يعني كتلقاو شي حوايج اللي قدام بعض المرات، ولا دي كونديسيون دي بريروكي اللي تبدلوا وكامبوس فرونس باقي عاطي داكشي قديم، دونك كتزرفوا بعض المرات. فوالا، دونك من الاحسن vous devez contacter le responsable par mail. Donc voilà, donc c'était juste une clarification. Donc هنا درنا لقينا هادي ouverte. Donc هنا الا بغينا نعرفوا les informations. Donc هنا voilà, donc pour هاد la formation ديال L3 AES في بوردو. alors هاد الباركور كاين غير en L3. alors هنا لي بريروكي الا بغيتي تدخل خصك باك بلس 2، خصك نيفو يا فوالا باك بلس 2، وخصك نيفو بي 2 في تي سي اف، خصك تكون كتميتريزي سيغتان كومبيتونس، يكون عندك دي ميتريز في الدغوا، ميتريز فوندامونطال في ليكونومي، تكون عندك لا كاباسيتي دو سانتيز، موتيفاسيون. دونك هنا بور لا موتيفاسيون كيف قلت لكم تقدروا ديروا الى دو موتيفاسيون تحطوها تسكانيوها كيف قلت لكم. وهنا لو كونتاكت، دونك هنا vous pouvez contacter هاد لا سكولاريتي وفوالا تسولوهم على داكشي اللي باغيين تسولو، لي كونديسيون، ولا تسولوهم مثلا على البروسيدور باراليل. فوالا، c'est un exemple. Donc كتكليكيو على ajouter la formation sélectionnée وكتاجوتا. هنا مثلا نجيو نديرو عاوتاني ليسونس، بغيت نطيح في شيكا يكون فيه procédure parallèle. فوالا، بحال مثلا دابا هاد لوكا، هاد لا فورماسيون هادي ديال ار سبيكتاكل باركور دونس فيها بروسيدور باراليل اكزيجي. الناس اللي ما كيعرفوش شنو هي procédure parallèle exigée. Procédure parallèle exigée, c'est tout simplement le fait de postuler Campus France en premier lieu, après postuler le site de l'université en deuxième lieu l'espace e-candidat. Parce que les universités l'espace اللي كيدفعوا فيه عندهم interne هو e-candidat. Donc en fait vous constituez deux dossiers. Le premier dossier qui est en Campus France, donc la formation qui est inclue dans le panier de formation. هذه مثلا par exemple كديروا لا اجوتي لا فورماسيون كتزاد في الباني. ابري كتمشيو تشوفوا vous devez vous renseigner في لي دات ديال لي كانديداتور في لو سيت د لونيفرسيتي اللي هو اي كانديدا. فوالا، وخصكم تحترموا هادوك لي دات اللي دايرين في السيت د لونيفرسيتي، كوم سا كتبوستوليو حتى في السيت د لونيفرسيتي. سي لو ميم دوسيي اون فيت. داكشي اللي كتسكانيو في كامبوس فرونس كتسكانا في اي كانديدا في السيت د لونيفرسيتي، باش كتولي عندكم اون بروسيدور باراليل كتدفعوا في كامبوس و ان ميم طون في السيت د لونيفرسيتي، وهما كيكزيجيو هادشي. الا ما درتوهاش
هاد البروسيدور باراليل الا ما دفعتوش في السيت د لونيفرسيتي، ولا الا تعطلتو وفاتكم لو ديلي، لا كونديداتور ديالكم ما غاديش تتريطا، حيت ليطابليسمون كيكون اكزيجيها. الوغ كاينين شي ناس اللي كيسولوني بعض المرات كيقولوا لي بروسيدور باراليل، واش نقدروا ندفعوا في اي كانديدا بوحدو حيت كاينين دي فورماسيون لي نون كونيكتي. لا ريبونس اي نون، حيت ملي طونك عندك كومبيس فرانس في بلادك دونك خصك تدفع في باغ كومبيس فرانس. الا كانت اون فورماسيون كاينه في السيت كومبوس ومشيتي نتايا دفعتي في السيت لونيفرسيتي باغ اي كانديدا، الوغ عول غيجيك ريفي ديريكتومون، غيقولوا لك vous devez postuler par études en France، هكا كيكتبوها لك في لو ريف. انا درتها ماشي مره ماشي جوج، حتى انا ما كنتش عارف ودرتها، وكيجيوك دي ريفي ديريكت vous devez postuler par campus France. دونك ما تجربوهاش. بون ابار الا كنتو بغيتو تعرفوا ولا هذا، عندكم الحق تدفعوا في اي كانديدا في اون سول كونديسيون، هو الا كانت عندكم بروسيدور باراليل اكزيجي كتدفعوا في سيت كومبوس و سيت اي كانديدا. باش تعرفوا كيفاش، الوغ هنا عندكم هاد لونيفرسيتي فانسان سان دوني فيها بروسيدور باراليل. دونك كتجيو هنا كطابيو اي كانديدا فانسان سان دوني، فوالا طلعات، فوالا هي باغي 8. فوالا كتخرجوا في هاد لا بلاتفورم هادي. دونك ادميسيون كانديداتور ا لونيفرسيتي باغي 8، admission candidature, constituez votre dossier de candidature. Donc هنا فين vous constituez le dossier ديالكم. Donc كيف قلت ملي كتكون عندكم une procédure parallèle faut constituer un dossier في هاد لا بلاتفورم د كومبوس فرانس. ابخي ملي كتسوميو الدوسيي وكتشوفي لي دات وداكشي ديال لونيفرسيتي كتمشيو للسيت د لونيفرسيتي. في هاد الحاله هادي هو باغي 8، نشوف واش فعلا باغي 8. ouais exactement voilà هاهي باغي 8. دونك باغي 8 هنايا دونك كتكتبوا كيف كتبت هنا اي كانديدا يونيف باغي 8 او لا اي كانديدا يونيفرسيتي على حسب. المهم اي كانديدا فو كانديداتي في هاد ليسباس اي كانديدا هو ديال لي زونيفرسيتي. دونك ملي كتخرجوا مثلا في هاد لا بلاتفورم فوالا فو كونستيتيو ان دوسي كتبعوا غير المراحل بحال دابا هنا pour l'institut d'études européennes non, donc on va faire pour dans les autres composantes. دونك هنا لقينا السيت مسدود كاين شي مشكل، مي بون نورمالمون كتكون لا بروسيدور هكا، يعني ماشي شي حاجه صعيبه، كتبعوا غير باردون كتبعوا غير البروسيدور في السيت د لونيفرسيتي وفوالا كتعزلوا لا فورماسيون اللي عزلتوها في كومبوس فرانس هي اللي كتعزلوها في السيت د لونيفرسيتي. و فو كونستيتوي ان دوسيي هو نيت كتحطوا داكشي اللي طالبين منكم تي سي اف كدا وفو سوميتي فوتر دوسي كتوليو دافعين في كومبوس وفي السيت. دونك دو كانديداتور. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه ديال بروسيدور باراليل. فوالا دونك سيتي جوست اون كلاريفيكاسيون. دونك ابخي كتجيو لهنا كيوليو عندكم لي فورماسيون. دونك هنا كتكملوا حتى كيوليو عندكم 7 فورماسيون. دونك هنا عندنا 3 فورماسيون اتيتر ديكزامبل. ابخي كيجيو لي ليتر دو موتيفاسيون، ماشي اون لتر هي نورمالمون مي سي جوست ان باراغراف دو 1500 مو، يعني ماشي اون فري لتر. الا بغيتو اون فري لتر فو بوفي لاجوتي مع الكورسوس ديالكم. دونك كتجيو هنا ريديزي مون موتيفاسيون، كتكليكيو على لي فورماسيون اللي بغيتو دير لهم اون لتر دو موتيفاسيون. الا بغيتو كاع لي لتر تكون فيهم اون سول لتر دو موتيفاسيون. الا بغيتو كاع لي فورماسيون تكون فيهم اون سول لتر دو موتيفاسيون كتجمعوهم كاملين وكديروا اون نوفيل لتر كوم سا. فاش كتكليكيو على فاش كتدخلوا هنا هذيك لو باراغراف كيكون هو لو ميم فيهم كاملين. سينون الا بغيتو كل وحده ديروها بديالها فو كوشي كل وحده بوحدها، كتكوشيو الاولى وديروا نوفيل موتيفاسيون. دونك هنا كديروا مثلا بروجي فوالا كون ليسونس AES par exemple. وهنا vous devez écrire un paragraphe mais ماشي lettre de motivation، غير un paragraphe ديال 1500 mots ولا 1500 caractères où vous devez répondre à هاد les questions. Pourquoi choisir cette formation? Pourquoi je choisis cet établissement? Ou quel est mon projet professionnel à l'issue de cette formation? Donc بنادم كيتسحبوا une lettre de motivation هي ماشي une lettre، c'est juste un paragraphe. Vous devez essayer de répondre à هاد les 3 questions. Voilà. Donc كيف قلت لكم كل وحده كديروا